تكبير الله أكبر سنا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تسمية بسم الله الرحمن الرحيم سورة فاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تسمية بسم الله الرحمن الرحيم سورة فلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد تكبير الله أكبر ذكرك تسبيح سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم تسميع سمع الله لمن حمده تحميد ربنا لك الحمد تكبير الله أكبر سجدے کی تسبیح سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی تکبیر اللہ اکبر تکبیر اللہ اکبر سجدے کی تسبیح سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی تکبیر اللہ اکبر تسمية بسم الله الرحمن الرحيم سورة فاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تسمية بسم الله الرحمن الرحيم سورة الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس تكبير الله أكبر ذكرك تسبيح سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم تسميع سمع الله لمن حمده تحميد ربنا لك الحمد تكبير الله أكبر سجدے کی تسبیح سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی تکبیر اللہ اکبر تكبير الله أكبر سبحان ربي العالی سبحان ربي العالی سبحان ربي العالی تكبير الله أكبر تشاهد التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله.